تخيل معايا ان ولدك مرمي قدام السبيطار وما عندوش الحل، شنو غتقدر دير في هذه اللحظة هذه؟ اذا الا حسبتي بحال ولدك، دخل اخويا و partager معنا هذا ال live. بغيناكم تطلعوا هذا المباشر لانها حاله مستعجله، و partager قبل الموت، partager قبل الامانه. عندكم هذا الوليد هذا، بغينا هذه الليلة مسكين يتعتق هذا الولد هذا حاليا. هذا الولد هذا غنعاود لكم ال situation ونعاود لكم الحالة ديالو. اذا هنا قبل ما نبداو هذا الموضوع اخوتي، partager. هذا حشومه انني نجي نلقى هذا الولد ملي وحنايا l'ambulance فينا اللي جيباه من النواحي ديال الجديده. ها مول l'ambulance هو معانا، باقي تا هو ملوح معاه في هذا الليل هذا. بغينا خوتي ما نخرجوش من هذا ال live تلقاو هذا الحل. راه رقم الهاتف ديال السيدة راه كاين تما. بغينا من هذا المباشر نلقاو الحل لهذا الولد. اي واحد يقدر يفيدنا، شي مسؤول يتدخل، اي واحد، ما عندناش مشكل. المهم هو ما نخرجوش من هذا المباشر تلقاو هذا الحل. وهذا الشيء كامل بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل ال partage ديالكم. الله يجازيكم بخير. اذا ها انتم الخوت. يا ولدي مريض. كيجي الجديده. انا في مدينة ازمور. في نواحي ازمور. نواحي ازمور. نواحي ازمور. ديتو الجديده. هضري بالجهد. ديتو الجديده. والجديده شدوه ليا 3 ايام وما شادينو ام 4 ايام. 3 ايام ولا 4 ايام؟ اه. ديت، قالوا لي غدير الميريزكو. جبتو الميريزكو. بلاتي، قال كيفاش عطاوك ورقة باش تجي الميريزكو؟ عطاوني ورقه. الهاروشي. الهاروشي. ماشي ميريزكو هذا، راه الهاروشي. الهاروشي. هذا راه تابع هذا الهاروشي، عبد الرحيم الهاروشي. قالوا لك غدي عبد الرحيم الهاروشي، عطاوك ورقه. عطاوني فين الورقة اللي عطاوك؟ الورقة اللي partager قبل ما يموت هاد الوليدات، partager والله يجازيكم بخير، partager هاد ال live هذا. انتم الخوت. صيطينو لهنا. آه المملكة المغربية، وزارة الصحة والحماية الاجتماعية، جهة الدار البيضاء سطات، مركز استشفائي الإقليم الجديد. المهم هاد السبيطار ديال الجديدة، هاد السبيطار ديال الجديدة، والناس ديال الجديدة اللي معنا في ال page راه غيفهموا هاد القضية. كيوجهوا الخدمة ديالهم هو كيوجهوا. اذا غنبقاو حنا نوجهوا هاد الولد دابا، غيجيبوه من جديدة حتى لكازا. صافي، عسير الكازا، عسير الهاروشي. واش عرفتوا الهاروشي شحال هاز ديال عباد الله؟ الليزر باش غنديروا ليه العملية في راسو. دابا انت بلاتي، دابا انت كان ناعس في جديده. كان ناعس في جديده. داروا ليه l'IRM. داروا ليه. داروا ليه الامور كامل ياك؟ كان ناعس تما. اه. ملي وصلوا للعملية اش قالوا لك؟ قالوا لي غادي دير الدار البيضاء. حنا ما نقدروش عليه. ما نقدروش عليه. قال لكم حنا ما نقدروش ما عليه. نقدروش عليه. واخا، فين صيفطوك؟ صيفطوا للدار البيضاء. صيفطوك للدار البيضاء الهاروشي، وجوك الهاروشي. الهاروشي. جيتي الهاروشي. ملي جيت الهاروشي قالوا لي بلاتي تنديروا ليه سكانير. تيخرجوا سكانير، ملي خرجوا قالوا هاد لي السكانير باش درتي فابور؟ داروا لي هما على حسابهم. داروا لحسابهم. تعاملوا معاك كذا؟ تعاملوا معايا. لا باش شوفي، باش لكل حق حقه. لا، تعاملوا معايا. تعاملوا معاك كذا في قالوا لي الهاروشي. هما. شوية قال لي غادي دير الرباط. علاش غدير الرباط؟ تما غيعالجوا. لا. بلاتي. قالوا لي عاد رجعي جديد باش ياخذ ورقة ويمشي الرباط، باش حيت ما عندهمش الليزر باش يديروا لي العملية الراس. وانت ولدي باش كتحس؟ انا دابا بين الحياة والموت، كنحس انا براسي، صدري، ظهري، جميع المناطق اللي في الجسم ديالي. عنقو. عنقي تا هو ما عنقي مكوانسه، ما كنقدش ندور. راسك باش كتحس في راسك؟ راسي ديما كنحس الا هدا عليا كيهدا عليا شي دقيقة كيرجع لي الحراق. حراق. ما تقدرش توقف انت دابا؟ لا. يوقف وغيرو. كمل. كنا الهاروشي قالوا لينا رجعوا للجديده، خذوا ورقة وديو الرباط. خاصكم تمشيو دابا حتى الجديدة وباش يعطوكم عاوتاني باش تمشيو عند هذوك الناس اللي كيوجهوا ويوجهوك للرباط. اين بلاصة في الرباط؟ ما عرفتش. هذا ها هو كاتبين لي راه. غنشوف. ديال غنشوف هادو. spécialité spécialité. دابا انت الاخوة الاخ مول l'ambulance اللي كيهضر هذا السيد هذا باش ما يبانش كيهضر. اشرح لنا خويا، انت راه كتفهم مزيان، اشرح لنا شنو هو. قال لهم الطبيب خاصكم تمشيو، ما عندناش هذا الليزر باش نكويو العروق ديال اللي عنده في راسو. الحالة ديالو صعيبة في الراس ديالو. العروق ديالو خاصهم يتكواو، ما خصو لا عملية لا والو، خاصو ليزر باش يكوو دوك العروق يتسدوا، حيت هما اللي مطوندين ليه الراس ومطوندين ليه العنق وكل شيء. هما دايرين الحريق. هما اللي دايرين ليه الحريق. قال لك العملية ديالو صعيبه، وثانيا قال لك ما هذا جبنا ليه واحد ال boîte ديال العملية ديال ال tuyau اللي كيركب من الراس كيركب ذاك. قال لك لا، هذا ما غادي تخصوش، هذا غادي تخصو ليزر كضربوا هاد العروق. هادو ما كاينينش هنا في الهروشي، ما كاينينش هنا عندهم. شوف باش نكونوا واضحين الاخوان، بالنسبة لهاد الهاروشي راه ناس راه في اطر كفء وفي ناس الله يعمر دار، راه ما يكذبوش. راه لو ان هاد الحالة. لو ان هذه الحالة غتعالج في الهاروشي والله تيشدوه. علاش شاور دار l'IRM ديالو ودار المسائل ديالو، مشى دار réunion مع les professeurs و les professeurs. شحال وانتم هنا؟ شحال راه من الوحدة وقع من وحده النهار. من وانتم الوحدة مر 12 وحنا هنايا. دابا اش قالوا لك دابا انت؟ دابا قالوا لي خاصك تمشي ترجع للجديده، كتب لي هذه المريه ولي ترجع للجديده نعس ويمشي شي حد يشد لك ال rendez-vous في الرباط. تخيلوا معايا بلاتي، تخيلوا معايا خوتي، سمعوا شحال ديال المعاناة. هذا راه مسكين في حاله مستعجله. هذا الوليد راه انا جوج اللي بغى يتاكد يجي دابا قدام هاروشي غيشوف الحالة بعينيه. هذا السيد كيقول لكم على انه نشوفوا المعاناه. جا من جديده، سمعوا مزيان، جا من جديدة وجهوا لكازا، ومن كازا غادي يرجع جديدة باش يوجهوا الرباط، لان صافي ملي جا هنا راه قلبوا وقعوا عنده ان كما قال لكم الاخ هذا راه من l'ambulance اللي كان كيهضر دابا هو اللي جابو في ambulance اللي واقف معاه، لان والديه ديالو مسكين راه ما كيفهم والو في هادشي، راه واقف. الام تاعي كما كتشوفوا راه الحالة راه باينه، راه ما عندها ما راه ما عندهاش باش يوقف مع هذا الولد هذا. هذا الولد هذا حنا بالغرض عندنا هو هذا الولد يتعالج، ماشي غرض شي حاجة اخرى، هو هذا الولد يتعالج. شنو هو السبيل باش نعالجوا هذا الولد؟ لان غيهزو دابا غيدي عاوتاني الخوت تل الوحدة هو كيتوجع ظهره. ما واكل والو ولدي. ما قدوش يدير، ما واكل والو. ما واكل والو. ضناب. علاش ما ياكلش؟ حتى العشية دابا عاد جبنا ليه من شفنا قال لك غترجعوا للجديده، عاد عطيناه ضناب وعطيناه واحد الكيكه كان، والدري كيتوجع ما قدرش يديروا ليه شي برا، خافوا قال لك طرا شي حاجة. لا ما يمكنش يريسكو، لان الامكانيات ديالهم محدوده. انا كنشوف هذا السبيطار هذا ديال الدراري الصغار، فهمتي؟ انا باغي نعرف جديده، مدينة الجديدة مدينة على قدها، عندها برلمانيين وعندها منتخبون وعندها مسؤولين. عباد الله ما فهمتش انا، جديدة ما فيها السبيطار بيتعالجوا ابناء الشعب تم، ما فهمت انا. واش نتوما ساهلين توجهوا السيد هاك ورقة سير الجديد سير كازا، هاك كازا سير جي كازا رجع الجديدة خذ ورقة وسير الرباط عاوتاني. راه الفضيحة الكبيرة هو ان السيد قال لك تمشي الرباط يشد rendez-vous. السيد هذا انت دابا لما مات هذا السيد من يتحمل المسؤولية؟ انا لا باغي نعرف شكون اللي غيقدر يتحمل هذه المسؤولية هذا الولد هذا. تعاونوا معايا وتعاونوا مع الدري، ما يعطوني والو، يداووا لي غير ولدي. هذا هو الكابوس اللي كيعيشوه المغاربه، هذا هو الكابوس خطير خطير، هو انك تشد هذا ال rendez-vous باغي دير واحد l'IRM. تخيلوا معايا واحد فين كيتحرق مثلا بحال هذا الوليد دابا هذا، علاش من rendez-vous غيشد؟ يلا بالله عليكم بارطاجيو معنا. انا دابا انا بغيت الاحساس ديالك، لان ما انا في حالتك ولكن ما قدرتش نحس الاحساس اللي كتحس انت اللي غتوصلوا لينا. الا جا شي واحد يحس الاحساس اللي كنحس به انا ما يتحملوش. الحريق عندي في ظهري، في عنقي تا هو مكوانسي، راسي تا هو ديما عطيني الحريق. ما عمرني تكالميت من النهار اللي وقع لي المشكل، ما تكالميت، ديما كيضرني راسي وعنقي مكوانسي، مازال كنقدر ندوروك ما كنهودوش لتحت، لو ودت لتحت ما نقدرش. المحسنين يتعاونوا ليا مع ولدي، انا ما بغيت حتى شي حاجه، بغيت ولدي يعيش ليا هو اللي عندي.